السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي يكون موضوعنا دائما على اضطراب الطيف التوحد. داك النهار هضرنا على شنو هو التوحد، شنو هما الاعراض ديالو، معايير التشخيص ديالو والاسباب. اليوم غادي نهضر لكم على التشخيص ديال اضطراب الطيف التوحد. غادي نهضروا على شنو هو الفريق اللي كيشرف على هذا التشخيص، شنو هما الفحوصات اللي كنستعملوا باش نشخصوا طفل توحدي. الوغ كيف ما كنعرفوا ان بزاف ديال الوالدين فاش شي حاجه كتشكل لهم قلق في ولدهم، كيشوفوا شي سلوك ماشي هو هذاك اولا مريض اولا اي حاجه، كيديوه لطبيب عام اولا طبيب الاطفال. طبيب الاطفال كيدير ليه الفحوصات، من بعد كيرسلوا الاطباء مختصين باش يتاكد ان راه الوليد ما عنده حتى شي مشكل اولا تما باش يكتشفوا شنو المشاكل اللي كيواجهها هاد الطفل في الصحه ديالو. وبنفسه طبيب الاطفال كيصيفط لطبيب نفساني. الطبيب النفساني كيعتمد على بزاف ديال المعايير ديال التشخيص باش يشخص لنا اضطراب الطيف التوحد. الوغ فاش كنديو وليداتنا عند ان بسيكياتر كيدير التقييم ديالو للطفل وكيشوف القدرات ديالو. بيان سور كل واحد عنده لي تيست ديالو، كيدير ليه لي مشات، كيدير ليه لا دوز، ابري كيديروا لا دي حتى هي مجموعه ديال الاسئله اللي كيسولوا لي بارون، حيت هما اولا وحدين كيكونوا عارفين ولدهم شنو المشكل اللي داير، كيسولوه على ليكول كيفاش داير مع الوليدات الصغار. دونك يعني واحد الكيستيونير اللي هو طويل وفيه لي ديتاي على لونفون. بالنسبه للطبيب النفساني كيرسل من بعد باش يدير واحد لي بيلون اللي هو بيلون سيكوموتور، يعني تقييم نفساني حركي باش نشوفوا النمو النفسي الحركي ديال الطفل، واش اسكي لي نورمال بارابور ا سون اج ولا عنده دي ديفيكولتي اولا عنده اضطراب طيف التوحد ولا عنده ان اوتر تروبل. ابري كيصيفطوا عند تقويم النطق باش يشوف النمو اللغوي ديالو، واش اسكي لي نورمال عاوتاني بارابور ا سون اج ولا عنده روتار دو لونغاج ولا عنده بروبليم زعما ان اونفون اللي هو نون فيربال مازال ما كيهضرش، باش نشوفوا اكزاكتومون فين المشكل اللي عنده. الطبيب النفساني بحد ذاته كيصيفط هاد لونفون لعند ان بسيكولوج اللي هو معالج نفساني باش كيدير لنا تشخيص ديال السلوك، باش كيشوف واش داك السلوك ديال الطفل واش هو عادي ولا عنده اضطراب في السلوك اللي كنعالجوه. من بعد بالتقييم الطبي كنعتمدوا على بزاف ديال المعايير والمعلومات اللي كناخذوها من عند لي بارون ديال لونفون. كنشوفوا واش فتره الولاده وفتره الحمل دازو مزيان، واش طبيعيين. كنشوفوا فتره الحمل واش لا ماما كانت كتعصب، واش جاتها اون ديبرسيون، واش كانت كتاخذ لي زونتي ديبريسور، واش وقع ليها شي مشكل تخلعات شي مرات، واش كانت كتعصب بزاف. دونك هادو كاملين مهمين باش كنعرفوا لي زونتيسيدون لانامنيز ديال هاد لونفون كيفاش كانت. كنشوفوا الولاده واش دازت طبيعيه، واش لونفون تولد في وقتو، واش تعطل في الولاده، واش كانت عنده اون سوفرونس نيوناتال، واش جا واحد ليكتار، واش جاتو اون كريز ايبيليبتيك. دونك هادشي كامل كنسولو لي بارون عليه. وحنا بدورنا لي بسيكوموتريسيان كنشوفوا لو ديفلوبمون بسيكوموتور ديال لونفون، واش جلس في الوقت، واش تمشى في الوقت، واش حبا، واش وقف يعني في الوقت ديالو. كنشوفوا المراحل ديال النمو، واش كان حركي، واش المهم كنشوفوا لو ديفلوبمون كامل. وكنديروا تقييم ديال تقييم على المجال اللغوي ديالو. كنشوفوا واش داك لو ديفلوبمون دو لونغاج داز في وقتو، يعني دار بابياج، دار يعني هضر في الوقت اولا كان عنده ان روتار دو لونغاج.
كنشوفوا كذلك لي زونتيسيدون بيرسونيل، واش لونفون ديجا كان عنده شي مرض، واش سبق جاه مثلا اعراض معينه قبل، اولا كنشوفوا لا فامي ديالو واش ديجا عندهم توحد او لا عندهم دي مالادي بسيكياتريك. بالنسبه للفحوصات خاص الاسر تلتجئ لبزاف ديال الاطباء، مثلا النورولوج اللي غادي يعطيها دير اليغام، لو جي، سكانر ديال الراس. دونك خاص باش يعرف واش كاينين دي مالفورماسيون ولا دي بروبليم يعني على مستوى المخ والدماغ. وكذلك خاص الاسره كذلك توجه عند ان اوفثالمو باش دير ان بيلون فيزوال باش تشوف واش لونفون كيشوف مزيان ولا عنده نقص في الشوف ولا ما كيشوفش مره. دونك هو اللي غيدير هذا الاختبار باش كنعرفوا المشكل فين عنده بالضبط. وكنديروا اختبار ديال السمع اللي هو البي او، كنمشيو عند اوياغيل، هو اللي كيدير لنا اختبار ديال السمع باش كنشوف واش لونفون يعني فاش كنعيطولو واش كيتلفت واش كيسمع، ولا كاينين دي زونفون اللي هما ما كيسمعوش، داكشي علاش كنعيطوا لهم وما كيتلفتوش عندنا. يعني خصنا نحيدو كاع الشك من هذا الشيء كامل. وفي نفس الوقت كنديروا واحد الفحص على المعادن باش كنشوفوا لونفون واش عنده معادن، وكذلك ديال الحساسيه ديال الجلوتين والكازيين والخمائر باش نشوفوا هاد لونفون واش عنده حساسيه للجلوتين والكازيين، هما اللي دايرهم داك لي تروب دو كومبورتمون. وكذلك كنديروا ان بيلون جينيتيك باش كنعرفوا هاد لونفون واش عنده شي مشكل وراثي او لا. بالنسبه للتشخيص كيعتمد على الملاحظه الدقيقه للطفل. خاصنا نلاحظوه هو كيلعب، كنلاحظوه هو مع لي بارون ديالو، هو يعني بوحديته من غير انه مع لي بارون ديالو، نلاحظوه هو في ليكول. حيت هاد المعلومات كيفيدونا بزاف باش نديرو التشخيص ديالنا كوم لو فو. يعني لونفون شي مرات كيكون عنده ان بروبليم دو جينيراليزاسيون، انه ما كيجينيراليزيش، يقدر يكون كيخدم مع الاباء ديالو في الدار ومزيان، كيمشي للمدرسه كيقطع الهضره، كيبقى يدير لي تروب دو كومبورتمون، كيدير ليهم لوبوزيسيون. ومن غير الاختبارات اللي كنديرو اللي هو اختبار نفساني حركي اللي هو لو بيلون بسيكوموتور، واختبار النطق اللي هو ان بيلون اورتوفونيك. كاينين برامج تقييميه بحال الايبلز وبحال بورتيت. وهناك عده برامج علاجيه اللي كنعتمدوا فيها على مثلا كنعالجوا السلوك ديال الطفل بحال لابيا، كاينه لابيا في بي، كاين دينفر اللي كيعتمد على ليميتاسيون يعني على التقليد واللعب اللي لونفون بزاف انه كيستافد اكثر. كاينين برامج اخرى بحال المونتيسوري، كنخليو لونفون عنده لا ليبر شوا انه يختار لي جوي اللي بغى يلعب بهم من راسو. كاين تيتش، كاين سبور، كاينين بزاف ديال البرامج العلاجيه. وان شاء الله في الحلقات المقبله غادي نحاول نتطرق لبزاف ديال البرامج العلاجيه وبرامج التقييم ان شاء الله. خليكم معايا على القناه ديالي وديروا الاشتراك باش يوصلكم الجديد.